عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو هذا دابا ما كاين غير كيتصوير غير في كوزينه كوزينه كوزينه. المهم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم ما تخرجوش لنا من like، subscribe، commentaire، ال partage، ال maximum ديال ال partage. الاخوان، اختك، صاحبتك، خوك، ولد عمك، خالك، خالتك، عمتك، بارطاجيو الاخوان. وانا عارفه كيتبعوني البنات اكثر من الدراري، انا عارفه يعني، وكاينين حتى الامهات كيتفرجوا، يعني هذاك الشيء علاش نقول لكم بارطاجيو الاخوان، بارطاجيو، الله يسهل عليكم. دابا كتشوفوا الفيديو ما كديروش الاشتراك، علاش الاخوان؟ الله اعلم، ما عليناش. انا فاق صوت، بديت كنوجد الفطور، طيبت طاجين، سمحوا لي على الصداع. ديال الجرده، سمحوا لنا على هاد الازعاجات هادو. دابا انا درت الطاجين يطيب، انا دابا غادي نعجن. وكيف قلت لكم داك النهار، انا ديك العجينة راه ما كنشدش القصريه، وداك كنت كنديرها شحال هادي، ما بقيتش كنديرها، ما نكذبش عليكم. دابا وليت ال batteur كتخدمي بيه كيهنيك كيعجلك. علاش انا ما كنقدرش نعجن بيديا وهذا، لانه انا فاتحة يديا مع الحديد، ما كنقدرش نفورسي عليها بزاف، داكشي علاش كنديرها في بانيو بحال ما هكا، وكندير الدقيق بحال ما هكا. هنا غتقولي علاش كيدير بحال ما هكا، حيت كنخلط انايا الفينو مع هذا، مع القمص داكشي. غنمشي نجيب الخميره وانا معاكم. المهم الاخوان، بغيت نقول لكم واحد الفكرة، ملي كتبغي ديري ال batteur تعجني بيه، راه نشوفوا هاد الريوسه كيفاش كنديروا ليهم. هادشي ما كنخليوهمش واحد كيشوف، كيكون واحد كيشوف هنايا وواحد كيشوف هنايا، باش ملي كتكوني كدوري العجينة كتعجن ليك، ما كتبقاش طير. واش فهمتوا؟ ما كتبقاش طير. عاد شوف كي كيبان. شتي انا دابا مع الاضاءة دايرة التليفون، دابا دايرة التليفون تحت من الفران، داكشي علاش الاضاءة كتبان لكم ما مزياناش. التليفون تقطع راسو، ما علينا. انا الاخوان علاش ما كنبداش معاكم من البداية ديالي فاش كنبدا نصوب الفطور ولا هذا، لانه ما عنديش كيفاش ندير انني نصور وكنقضي هكا ونقضي هكا، غادي نولي معطلة، غادي نزيد نتعطل. انا ما تنبغيش نتعطل، انا كنبغي بيفي صاوب، دخلتي صافي صوبي هادي صوبي هادي قدي هادي قدي هادي، داكشي علاش انا دابا غادي غتصاوب العجينة ديالي. ما كثرتش فيها الخميره باش تخمر على خاطرها. انا غادي غنبدا العجينة ديالي وهانتوما معنا، منين نسالي انا معاكم. المهم الاخوان، جينا عجينتنا ها هي، درت صغيرة لانه مع رمضان ما كيتكالش فيه الخبز، داكشي علاش. دابا هادي غادي نغطيوها ترتاح، نغطيها ترتاح دابا من الثلاث، عاد من بعد بما نشعل عاد نخبز، عاد نقرصها ونديرها في الطاوه. درتها خبيزه حتى تقلع، وندير جوج صغار ماشي مشكل. عاد نشعل الفران يسخن ونديرها، حيت دابا كشتو باقي الحال بلاصيكه جديدة جات لينا، نديرها بحال هكا نحطها هنايا. شي باش كنقول لكم الاخوان، الكوزينة ملي كتكون صغيرة كتمحل، ما كتلقايش فين تدوري، ما كتلقايش حتى شي حاجة. دابا حطيناها تخمر، حطيناها ترتاح. طاجين ما بقى لي والو طيب، درتو بكري بزاف والله، غادي يطيب بكري، وانا ما كنبغيش الطاجين كينعلق الفوق. باقي لينا. صافي هادشي اللي غادي ندير الفطور معايا. ما كاين ماشي يمكن ما كيتكالش الفطور، والله ما تيتكال. دابا هادشي اللي غادي ندير، طاجين صافي، سلو، تميرات، كاينه الحريره بقات مربحة غادي نسخنها، اتاي، عصير، بيتزا بقات حتى هي مربحة غادي نسخنها. الله يجعل البركة، والطاجين الله يجعل البركة. ما شكون كاين حد. انا ما باغاش داكشي ديال القليان داكشي، لانه ما كناكلوش، مانع عليا طبيب، مانع عليا القليان داكشي، ولكن ديما ندير راجلي كيبغي داكشي. للاسف دابا هما يعني نسوني كلشي ناضي، يقرب الوقت صداع الاخوان ياك. لا انا تصدعت والله، لا انا وتصدعت. يعني فين ما مشيتي غادي تلقاي نفس المشكل. المهم دابا بما العجينة ديالنا درتها، ماذا كنت افعل؟ ايوا هادشي اللي كاين الاخوان، هذا هو رمضان، هذا هو اجواء ديال رمضان، والحمد لله والشكر لله. هادشي اللي كاين بالنسبة لواحد ال commentaire، راني بغيت نقول ليها راني مسحته. علاش؟ شوفوا الاخوان، انا كنقول لكم انا درت هذه القناة باش نتوانس معاكم، باش بزاف ديال الحوايج، حيت انا كنكون اكثرية شو العجينة. المهم انا كنقول اكثرية حيت كنكون في الدار وهذا، كمان زعما نشارك معاكم، نبارطاجي معاكم وداكشي. اما انا علاش ولا ما تعلاش وكيفاش وتدخل ليك مع العظام انا النهار الاول قلتها لكم، قلت لكم شوفوا انا حسنه بوحدي، حياتي الشخصية بوحدها، يعني ما كاينش علاش يسولني بنادم لا علاش درتي هكا وعلاش ما كتمشيش هنا وعلاش. حياتي الشخصية كتبقى حياتي الشخصية، ما يتدخل ليا فيها حتى شي واحد، وما عاطيه حتى شي واحد الدور الخضر باش يهضر على حياتي الشخصية. ومن هذا المنبر هذا سقط الخبر الاخت فاطمة الزهراء الله يرحمها يا ربي، واحد الدريه اللي هي طيبة الله يعمرها دار، ضحوكيه اجتماعية، اقسم بالله لا تاسفت بزاف مني سقط الخبر بان الموت ديالها. ما مشيتش ما حضرتش لان ماشي صديقه مقربة ليا وما تنعرفش دارهم وداكشي، ماشي صديقه مقربة ليا، غير عرفتها على واحد الصديقة ديالي اخرين، وكنا تلاقينا وتلاقيت بها شحال من مرة وشحال من هذا. اطيب خلق الله، عرفتي مني سقط الخبر ديالها توفات، مسكينه الله يرحمها والله يجدد عليها الرحمات ويثبتها على السؤال. و هادشي ما كان بقات فيا ما نكذبش عليكم، بقات فيا لانه فكرتني في سعاد صاحبتي مسكينه ملي ماتت، وحتى هي جاتني خبر الموت ديالها على غفلة، جاتني في الليل صافي الليل، جاتني مع شي جوج اللي جاتني خبر ديالها، وكنت معها بحال اليوم وغد اللي ماتت. كانت هي صعيبة عليا واحد شوية، صعيبة عليا، وكانت سعاد من ماشي كانت صاحبتي، كانت اختي، واخا كبر مني في l'âge واخا ولكن كانت اختي، كانت نعمه الصداقة، نعمه الصداقة وحق الله. كانت فيها مرا وكان فيها راجل، كانت فيها مرا وكانت فيها راجل وحق الله. الله يرحمها يا ربي ويجدد على رحمها، نتمنى ان كل شيء يترحم عليهم في هاد العواشر هادي يا ربي. واش عرفوا الاخوان، الموت ما كتختارش، ما كتختار لا صغير لا كبير، حق الله ما للاسف ما كتختارش لا صغير لا كبير لا. علاش الواحد يدير، علاش بنادم يترحم عليه؟ تبارك الله ما شاء الله. فاطمة الزهراء في ال mode ديالها، تبارك الله ما شاء الله. تليفون كيصوني. تبارك الله ما شاء الله، شحال ديال الناس تبعوها وهذا، لانها طيبة وبصح طيبه، ماشي كذوب. يلا الاخوان، نشوف تليفون انا معاكم. انا الاخوان رجعت معاكم، ما بغيتش نكمل لكم الفيديو لان كاين الصداع على الدراري كيلعبوا. كاين شي والدين كيولدوا ولادهم كيلوحوهم، باغينا فين يلصقوهم، فين يعطيوهم، فين ما عرفتش، باين ما عرفتش الاخوان. المهم الطاجين ديالي راه طفيت عليه دابا، ما بقاش بزاف ديال الوقت، بقات تقريبا شي نص ساعة باش يأذن الاذان. فاش قطعت معكم شي صليت العصر، كنت تعطلت ما صليتوش بكري، داكشي علاش. دابا بقات ليا غير اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. درت الطاجين يسخن، درت الفران يسخن، بقى ليا غير نطيب الخبز، وديك الساعة يكون خير. شكيل الاخوان، شكيل. سبحان الله العظيم، ما عرفتش ولا حيت انا جالسة في الدار، الله اعلم. المهم اللي كيكون خارج كيقول لك كيحس برمضان. انا دابا البارح اليوم ما حسيتش به، ما عرفتش واش حيت جالسة في الدار ما حسيتش به، المهم ما عرفتش. المهم انا ما كنحس بالنهار بحال دغيا كيمشي، دغيا كيدوز. شو انا راه عيني منفوخين، بغيت نعرف علاش عيني منفوخين ما عرفتش. كيضروني عيني هاد الايامات بزاف، حيت عندي خصني ندير واحد العملية على هاد العين، ودابا راه مده ما عاودش رجعت للطبيب. دابا شي 3 شهور ما عاودش رجعت للطبيب، راني جالسة ناسيه راسي وجالسه. حتى الاخوان عندك بوطه وكتكوني ما حاطاهاش، بوطي ودخت عليها، قالك الصيام بدا يبان فيا الصيام. والله الاخوان هاد الكوزينة محناني، وحق الله محناني. ودابا المشكل الكرا ما كاينش، الكرا غالي غالي بزاف، كتلقي غير 70,000 80,000. شكون غيقدر على 70,000 ولا 80,000؟ بزاف. 70,000 ولا 80,000 خاص يكونوا العائلات باش يكدوا عليها. بالنسبة للواحد صعيبة بزاف الاخوان، باش نكونوا واضحين. والتسويق 2 المليون مالنا، اقول يا اخوان مالنا بزاف. هادشي اللي ولا دابا بزاف بزاف، يعني كتبغي تفهم ما كتفهم والو، كتجي تبغي تفهم راك ما كتفهم والو. شاي 2 المليون تسويق، 1.5 مليون تسويق على الرهينه. شحال كانت الرهينه؟ الرهينه راه ما كانش بحال مالكه، الرهينه راه كنتي ال maximum كتكري بواحد سميتو كترهن 3. شحال هادي كنقول لكم على شحال هادي، ماشي دابا. اما دابا الرهينه راه ولات واصله 12 مليون 15 مليون. ودي الكرا ما كاينش، غير الكرا غادي الناس دراوش، الكرا ولا غالي بزاف. كيقولوا المسكين سير موت كاع، شكون مسوق لك؟ والله الا كيقولوا الدرويش سير موت. اجي اخوان كنعمر اتاي دابا لانه ما عنديش سخان. علاش كندير الطريقة هذه؟ لا ما تعيبوا عليا وتقولوا السخان خسر ليا مع رمضان، اكبر شمس العشية طرات ليا، عرفتي خايبة ديك شمس العشية كطرا خايبة، الله يا اختي حتى خايبة، mais ما عندي ما ندير. والمشكلة هو انا ملي كيكون عندك غير الاخر ديال اللي كديري فوق البوطه كيكالي شوية، يعني ما غتحسيش بها. ما عنديش حتى هذاك، ما عنديش. اش غندير؟ قولوا لي في نظركم اش غندير. شوفوا الخبز واش خمر شوية شوية اللي باقي. نوريكم الطاجين ديالي ولا بلاش؟ ايه ما وريتكمش طاجين فاش طيبته. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، كنت غندير يدي في انا من داك النوع اللي مكيعجبنيش اللي يدخل الكوزينة بقى يلقى، يكون معايا شي حد في الكوزينة بدا يلقى بلا. انا الماكلة ما كندوقهاش حتى كنحطها. نوريكم الطاجين ديالي ولا نخليه لكم مفاجاة. دابا ما بقى والو يأذن. ها هو الطاجين طايب ناضي كان واو واو. هانتوما ها الطاجين ديالي، صحابوني ما حادكاش. طيب بزيت العود، ضيته بزيت العود. طيب دابا غادي نشعل عليه واحد شوية، ندير فيه زويتينات حيت ما كنبغيش ندير الزيتون من الاول. كل واحد الطريقة ديالو الاخوان كيفاش كيطيب. انا كنقول لك كيفاش كيطيب، كله كيفاش كيغسل ماعنو، كله كيفاش كيشقى في دارو، كل واحد وكيفاش عطاه. جيت للثلاجه يا لا تعاود لا مصير. شتي الثلاجة ملي كتكون صغيرة كتكون كتمحن، لكن الحمد لله والشكر لله. المهم الاخوان وريتكم الطاجين ديالنا، وريناكم فطورنا. راه كندير فيديو باش ما نغبرش عليكم شوية، هذاك الشيء علاش كندير فيديو باش ما نغبرش عليكم. لا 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 ما صار. بالنسبة للفيديو اللي كان اللي تلاح البارح، راه ما عرفتش علاش ولا الصوت ولا الصورة. دابا هذيك في المونتاج. انا ما كنقطع لا لا كيف كنهضر كيف كنت في الاول كنحل الكاميرا ونبقى نعاود الفيديو نعاود الفيديو. دابا ما بقيت لا كنعاود لا والو، اللي جات على فمي يقول. I don't تسوق. والله الا الاخوان I don't تسوق. المهم الاخوان شوية ونرجعوا معكم ان شاء الله. باي. المهم البنات وصلنا لنهاية ديال الفيديو. بصحة فطوركم، تخليكم بصحة السلامة يا ربي. المهم حطينا الميده ديالنا، حطينا الامور ديالنا. فترة غير بوحدي اليوم، عندي ما ندير، عندي ما ندير، ماشي مشكل حتى لاخر لحظة. المهم الاخوان ما تنساوش لينا like، subscribe، commentaire، ال partage. الاخوان partager صاحبتك، اختك، مرت خوك، خوك، عمك، خالك، خالتك، الفاميليا كاملة. ونعرف البنات لانهم كيتبعوني بزاف. نتمنى انا من الله انكم ما تنساونيش من les likes وال بسم الله من les likes، commentaire، subscribe. كتشوفوا الفيديو ما كديروش abonner، علاش؟ علم لله. المهم حنا دابا راه فطرنا قبيلة. الطاجين ديالي بقى هكا، عرفت منين نبدا الخبز او عجنته. الاخوان ما عرفت منين نبدا. المهم حتى هنا صحة فطوركم، الله يعاونكم ويسهل عليكم. تلقاو في فيديو جديد، وما تنساوش الاخوان ما تنساوش لينا abonner. عيني باقي منفوخين، ما عرفتش علاش عيني منفوخين، بحال كنبان بحال باكية بحال ياك، ما عرفتش علاش، وما عليناش. يلا الاخوان، وصلنا نهاية الفيديو. bye bye عليكم. الا عجبكم الفيديو ديال اليوم ابوناو عندي. bye.